كلمات الشاعر عايد بن عوض العضيلة، أداء محمد الهوشان. ضيافة الغازي فخامة على عماد وتاد، شيدوها غازيها للمجد التاليد، فالقصيم اللي جمع ناس من حضر وبواد، مفرق خريمان الاشقر ما هي منه بعيد، مفرق خريمان الاشقر ما هي منه بعيد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. الله اني يقبل صيامكم رب العباد، واغفر ذنوب المسيئين يا رب العبيد. هذه اعيادنا مستمرة بازدياد، عيدنا هذا ما يشبه ترى هيا تعيد. افتتاح ضيافة الغازي العلم الوكاد، مجلس الربعي ورابعي هالاساس الجويد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. الله اني يقبل صيامكم رب العباد، واغفر ذنوب المسيئين يا رب العبيد. يا غزير الشعر بالجزل ما نبغى اقتصاد، جونا رايق وعطني جديد ابو وليد. نارنا حيه وتشعم ولا ترجع رماد، مير قوموا يا جماعه وغنوا بالنشيد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. الله اني يقبل صيامكم رب العباد، واغفر ذنوب المسيئين يا رب العبيد. تو ما نور خريمان وثبتنا الشداد، الضيافة زادته نور ذا شي اكيد. مجلس العيال عام منها قاويهم بعاد، مجلس يجدد ولا فعلهم ما هو جديد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. الله اني يقبل صيامكم رب العباد، واغفر ذنوب المسيئين يا رب العبيد. ما حسبوا للمال يوم الله اعطاهم وراد، يصرفونه في المكارم وفي الشي المفيد. مجلس عامر والاهل الوفا دايم مراد، مدهله للمرجله من قريب ومن بعيد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. الله اني يقبل صيامكم رب العباد، واغفر ذنوب المسيئين يا رب العبيد. مجلس ما هو يضاهيه مجلس في البلاد، مجلس ابن غازي ونايب عنهم فهد. ابن غازي راعي الطيب والقرم الجواد، صير ميم في المواقف وبأفعاله يزيد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. الله اني يقبل صيامكم رب العباد، واغفر ذنوب المسيئين يا رب العبيد. راعي الوقفات لا من قدح راس الزناد، بانت فعوله وكل على فعل شهيد. قام هو واخوانه بنا وقصور اجداد، ولهم اغلى التهنئه والتهاني بالقصيد. عيدكم مبروك في ثالث ايام. شيدوه بعز حتى على الباقي نزاد، ماشي مثل خير عند الملوك اهل الرصيد. يا مبنين المجالس بدون ادنى اجتهاد، ضيافة الغازي ترى نوعها نوع فريد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. صيامكم رب العباد، واغفر ذنوب المسيئين يا رب العبيد. يا المشايخ يا رجال المجالس والعتاد، من تصاميم المباني وفي الشكل استفيد. ضيافة الغازي فخامة على عماد وتاج، شيدوها لا غازيها للمجد التليد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. الله اللي يقبل صيامكم رب العباد، ذنوب المسيئين يا رب العبيد. فالقصيم اللي جمع ناس من حضر وبواد، مفرق خريمان الاشقر ما هو منه بعيد. واذكر اللي في المواقف نعم والكل شاد، والنعم ثم النعم والنعم يا عيال عيد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد ما نريد. يقبل صيامكم رب العباد، ذنوب المسيئين يا رب العبيد. ما نسيت عيال غزة في المقاف عاد، البناخي جنب عم حزامه والعضيد. غازي اللي ورث الطيب لعياله وجاد، يالله انك ترحمه يا كريم ويا مجيد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، جعلكم في خير دايم وهذا ما نريد. الله اللي يقبل صيامكم رب العباد، واغفر ذنوب المسيئين يا رب العبيد. نعموا العيال غازي باللسن والفؤاد، والله نعمين والله على قولي شهيد. ونعموا العيال غازي باللسن والفؤاد، والله نعمين والله على قولي شهيد. عيدكم مبروك في ثالث ايام العياد، عيدكم مبروك دايم وهذا ما نريد. والله ونعم في الجميع يقبل صيامكم رب العباد.